السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ كما كتشوفوا بناتي غنشارك معكم واحد الشقق للبيع. هاد الشقق في مدينة قنيطره في اليونس، قريبه للبحر، حدا مقابل مع داك المول، مول مهديه، راه معروف. الدنيا زوينة مكالميه. هادو هما الشقق اخوتي، وتحت منهم كاين الكراجات، كاينه بحال القيصريه، كاين هاد الكراجات اللي في الواجهة، كاين اللي يتباع وكاين اللي باقي، وكاينه لداخل دايرين بحال القيصريه. هادو هما الكراجات اخوتي، هذا راه باقي ما تباعش. المهم غادي نخلي لكم الرقم التليفون ديال السيد وتواصلوا معاه. بلاصة خوتي زوينة ومكالميه، وهاد السيد راه شلح من اكادير، كيدير الاصلاحات واعرة، واي حاجة بناها كتباع ليه. هذه هي الدخلة خوتي ديال العمارة، راه كلها بالعود. هانتوما على ديكور دايرين فيها الرخام، الاضاءة كاينه ضاويه. فايته مصوره لكم واحد الشقة نيت عند هذا السيد، راه تباعوا ديك العمارة كاملة تباعوا ليها. المهم هانتوما خوتي الدروج راهم 90 وطالعين كاملين بالرخام. هذه هي الشقة الاولى. المهم نحاول كلنا نحط لكم وحده. كي كتدخلوا خوتي من الباب كتلقاو صالون نيشان كبير مقابل مع الباب، وفي الجنب ديالو كاين مريح وسط الدار. هذه هي الصاله خوتي، مقبصه مصبوغه مصلوحه، الكليمه دايرين فيها الكليمه. الدنيا خوتي مشمشه وزوينه. اللي بغى الكالم بصراحة يشري في هاد الجهة. هانتوما الصاله شحال كبيرة، كنحاول نشد لكم كل شيء. ومقابل مع الصاله كاينه واحد الكليسه هكا تفرشوها، ديروا فيها فوتايات ولا شي salle à manger. كاين مقابل معها هذا بحال بيم. هانتوما هذه هي البليصه اللي مقابله مع الصالون. حتى هي خوتي راها تفرش، هذه راه تجي فيها تفريشه زوينة، تجي فيها جليسه مخيرة كاع. هانتوما هذه راه على الباب، كي كتحلوا الباب ديال الفصل كتلقاو هاد البليصه. صافي بقات الصاله وهاد البليصه على الباب. كتدخلوا خوتي في الجنب كتلقاو كوزينه. الكوزينة خوتي مشمشه واعرة، وفيها واحد الاصلاح ما دايرش، وفيها الباركو. هذه هي الكوزينة. دائما هاد السيد كيدير الفورنو، كيدير الفران. فيها الشريجم، فيها الباركو. دايرين بلاصة الماكينة ديال المواعن، بلاصة الماكينة ديال التصبين. هذه هي الكوزينة. هنا خوتي بيت، هذا هنا الدوش في الجنب، الحمام. كنحاول نشد لكم كلشي، تشوفوا الفوق وتشوفوا لتحت. داير له هاد ال faïence زوين بصراحة في البيض، وفي هاد الزويويقه في ال gris. وهنا لافابو مدخلين كلشي لداخل، لافابو الطواليط حاشاكم، داير لها المراية. هذا هو الدوش. وفي الجنب ديالو خوتي هاد البيت العجيب هذا حمقنا انا وصاحبتي. هاد البيت راه واعر، كي كتدخلوا على الباب كتلقاو بلاكار. ها نتوما غتشوفوه، تبعوا من الاول حتى الاخر، راه غادي يعجبكم هاد البيت. كتدخلوا على الباب كتلقاو بعدا بلاكار، تلقاو هاد الماريو من الحيط فيه المجوره، فين تعلقوا الحوايج، فين طويو الحوايج. ها نتوما ديال العود، المجوره لتحت. الجهة الاخرى بلاصة التعلاق. في الجنب ديالو كاين دوش، كاين الحمام، هذا خاص بهاد البيت. هاد الحمام تا هو خوتي فيه لافابو، فيه الطواليط، فيه بلاصة الغسيل، بحال الشكل ديال الاخر، في نفس ال faïence، نفس الاصلاح. المهم هذا بيتك ديالك، دخلي ديري فيه كلشي. الحمام والبلاكار بقاو في جهة، وعاد البيت اخوتي غيبقى في جهة، غادي يعجبكم مشمش حتى هو ضاوي باش نرجمو على الزنقة. هذا هو الحمام. بصراحة انا عجبني هذا البيت بزاف. هاد الشقة اخوتي كيقول فيها مولاها 70، قالك وينقص، قالك يتصايب معاهم، اللي بغاها يتصايب معاها، وداخل فيهم الدعم، وفيها 90 متر. ها نتوما اخوتي راه كيما وريتكم لهيه كاين البلاكار والحمام، وهنا عاد البيت، وباب كيتجمع من ليه، كيتسد عليك من ليه، كاينه الكليمه فيه. هنا خوتي ديروا الناموسيه، تبقى بصراحة مرحة في الخاطر. ها نتوما البيت شحال كبير، وعاد داك النصيص لهيه اللي فيه البلاكار وفيه الدوش. هاد الشقة خوتي راه داخل فيها الدعم، طالب فيها مولاها 70، وقال لك ينقص ليكم، و90 متر. وغنخلي لكم رقم التليفون ديال السيد وتواصلوا معاه. وانا ما بغيت منكم عير تخليو لي التعاليق ديالكم وتشجعوني وتعاونوني، وانا كنجيب لكم الجديد. تابوناو عندي باش يبقى يوصل لكم الجديد. هانتوما البيت شحال كبير، انا كنحاول نبين لكم الفصاله ديالو باش تفهموا، لان انا ما دخلت ليه بصراحة عجبني. فيها جوج ديال البيوت، ثلاثة ديال البيوت والصالون. ها هو البيت الثاني، هو هذا، ثلاثة ديال البيوت والصالون، 90 متر اخوتي، و70 ويتصايب. قالك راه اللي بغاها غادي نتصايب معاه. اي بيت شرجم اخوتي عنده الشرجم، اي بيت. هاد البيت اخوتي دايرين فيها الديكور، هاد الدخيله بحال هكا تقدروا تحطوا فيها الديكورات، تحطوا فيها شميعات. بالنسبة لي انا عندي الفكرة ديال الشميعات. وتا هاد البيت اخوتي فيه البلاكار، هذا ديروه بيت الدراري، تا هو خوتي فيه بلاكار هذا، وكبير ومشمش. هذا تفرشوه لوليداتكم بلاصة التلفازه. هذا هو البيت الثاني. كنحاول نشرح لكم على قد المعرفة ديالي، على قد الجهد ديالي. المهم هي المشاركة. ها نتوما خوتي، ها هو بيت اخر ثاني. هذا هو البيت الثالث. هذا خوتي دايرين ليه هاد الديكور بالعود، تحطوا فيه الديكورات. هذا تبغيو تفرشوه كاع وتجلسوا فيه، راه زوين. حتى هو مشمش مهوي، حتى هو عنده الشرجم، مقبصه الشقة كاملة، مقبصه مصلوحه نقية، بلاصة التلفازه ديروا فيها كشي جليسه تجلسوا فيه. ثلاثة ديال البيوت اخوتي وصالون كبيرة، 90 متر. الثمن كيقول 70 ويتصايب ينقص، وفيها الدعم. انا كنقولها لكم، راه اللي كاين كنقولوا لكم. واي حاجة خوتي بغيتو تزيدوا تعرفوا عليها كتبوها لي في التعاليق، ونخلي لكم النمرة ديال السيد تواصلوا معاه. انا خوتي هذه ضوايه la cour. وغنصور لكم اخوتي وحدانيت هنا غتحمقكم. هذيك راه ماشي انا قلت لها ماشي دار، هذيك راه ماشي شقه، دار، لان فيها واحد الضوايه واحد la cour بحال السطح كبير ومشمش ومهوي. هذه الكوزينة سدتها صاحبتي لان الباب كان كيتقر يتسدح، كنت بغيت نعاود نشدها لكم ساعة لقيتها مسورته. المهم هذه هي الشقة، رانا كنحاول نعاود ندور لكم. وهذا هو المريح باش نخرجوا على برا. ولا عجبكم اخوتي الفيديو ما تنساونيش من واحد التعليق وواحد ال like وتابوناو عندي باش يبقى يوصلكم الجديد. وكنشكركم بزاف على المشاهدة ديالكم، على كتعطيو من وقتكم باش كتشدوا هكا التليفون وتفرجوا ليا في الفيديو ديالي، راه ماشي ساهله ما كتفرجي في شي فيديو حتى كيكون عجبك. المهم انا اللي عليا راه انا كنشكركم، هادشي اللي كاين. وهذه هي الشقة خوتي ديال اليوم. يلا خوتي بالسلامة عليكم.